السلام عليكم. تمرين اليوم كيهم تو لي نيفو، غنشوفو فيه واحد الفكرة مفيدة جدا بجميع انواع التمارين. دونك باش تطرقوا لاي نوع تمرين من التمارين غتحتاجوا هاد الفكرة هادي. دونك ديروا بوز وحاولوا مع التمرين. دابا هذا التمرين خذ محفظ ديال الاستاذ المهدي، هذا خديته ما عرفتش واش من تيدي ولا اكزامان ديال التعليم العالي. دونك هاد التمرين راه كاين تو لي نيفو. دابا غنشوفوا هاد الفكرة اللي غنحتاجوها اي نوع من التمارين، وهي انك اي سؤال بغيتي تجاوب عليه راه خصها تجيك للراس مجموعه ديال الافكار. الا جاتك هي فكره وحده غتبقى حاصل في التمرين، وانت حاول مع هذا التمرين وغتشوف. دابا في السؤال الاول غيبان لك غتستعمل رول ومن بعد، ولكن مثلا بحال هذا السؤال الا بقي غتبين هذه كذلك رول، ولكن باش تدوز من هنا لهنايا بغيتي تستعمل غير الرول غتبقى واقف. لذلك خصها تجيك شي فكرة أخرى عاد انك تجاوب على التمرين هذا. لذلك هذه نصيحة مني، أي سؤال من الأسئلة خصها تجيك مجموعة ديال الأفكار باش كتجرب بسرعة في الإكزامان. خرجتك هذه كدوز، ما خرجتك هذه كتشوف واحدة أخرى. ألوغ نبداو. قالك if une fonction deux fois dérivable sur AB، يعني كانت dérivable غتكون continue. كل قلنا لا ديريفي سكوند اي كونتيني، لا ديريفي سكوند اي كونتيني غنقولوا هاد لا فونكسيون اي دو كلاس C2. مادام ما قلناش لا ديريفي سكوند اي كونتيني صافي غنعتمدوا على هاد المعطيات. هادي هي المعلومه وصافي. اف دو فونكسيون دو فوا ديريفابل سور ا بي اون بوز جي دو اكس كتساوي لنا هاد التعبير. دونك عندك كا مع هاد كا غتلقاو كا ولا ا ولا الفا كما كيسموها التعبير. هادي سي ان ريال تيل كو اللي غيجعل هذا فاش نعوض بي جي دو بي ايت ايكال ا زيرو. انت غتاخد هاد المعطى وصافي. مونطري السؤال الاول كي ليكزيست واحد دي كينتمي لانترفال ا بي تيل كو جي بريم دو دي ايت ايكال ا زيرو. دونك هنا بيان سور غتجيك الفكره ديال رول، غنطبقو رول هادي باينه فيها شي صعوبه. الوغ قلنا جي اي كونتيني sur l'intervalle fermé AB où tu dois mentionner comme somme de fonctions continue sur cet intervalle. مجموع دوال continue على هذا الانترفال هذا. انت خصك تذكرها انا فقط باش تربح الوقت. G est dérivable sur l'intervalle ouvert AB. دابا انا خصني نحسب المشتقة ديال جي غنحتاجها. دونك جي بريم دو اكس حتى كتكون حسبتها من الاول. دونك كتساوي لنا واحد على جوج اف بريم دو اكس موان ان دومي اف بريم دو ا بلس اكس سور دو موان اكس موان ا سور كاتر فوا كا. هادي جي بريم. دونك هادي بين قوسين غنحتاجها. دونك جي ديريفابل سور ا بي. دونك اي قلنا دابا جي دو ا الا حسبتيها تعطيك زيرو. اي قلنا جي دو بي كتساوي زيرو. دونك دو جي دو ا est égal à g de b. Donc d'après le théorème de Rolle, donc il existe هما قالك d غتسميه d qui appartient à un intervalle AB tel que g' de d est égal à 0. c'est-à-dire دابا جي بريم جي راه حسبناها غتعوض هنايا، يعني واحد على جوج اف بريم دو دي مون ان دومي اف بريم دو ا بلس دي سور دو est égal دونك كتساوي ناقص هادي نخليوها كما هي نزربوش
moins D ناقص A sur 4 fois K est égal à 0. ما بقاش عندي هنا المكان. دونك c'est-à-dire ولا enfin غنختزل بان دومي وغادي نرجعها لهاد الطرف. غادي عندي enfin f prime de D moins f prime de A plus D sur 2 est égal à غادي نرجعها لهاد الطرف الاخر D moins A sur 2 fois K de le résultat dans mon nez. ايوا شوف هنايا، شوف معايا دابا هادي فاش فكراتك. راه قالك في هاد السؤال هادي بينا هادي. دونك اون ديدوير كيل اكزيست واحد سي كينتمي لانترفال اوفير ا بي تيل كو، يعني بحال هادي هي جي دو بي ايت ايكال ا زيرو. عوض هاد كا كاينه هنا اف سكوند دو سي، يعني خصني نلقى هاد كا هو كيساوي هاد اف سكوند دو سي. دابا هاد اف سكوند دو سي منين غنجيبها؟ منين غنبين ان اف سكوند دو سي كتساوي كا؟ شوف معايا في هاد السؤال هذا وشوف مزيان فاش كتفكرك هادي. عندك اف بريم دو دي موا اف بريم دو دي زائد على دو كتساوي كا على جوج في دي موا انت بغيت تبين ان هاد كا كيساوي اف سكوند دو سي. يعني فاش فكراتك هادي فكراتك انني خصني نستعمل خصني نستعمل طاف ماشي رول. هذه هي اللي قلت لكم خصك دائما، لان انا جيت بنو الفكره انك غتخدم هذا التمرين كامل برول ما توصلش للنتيجه. دونك انت اي سؤال خصها تجيك مجموعه ديال الافكار، سيرتو فاش غتشوف هنا اف بريم دو دي هنا موا اف بريم دو دي زائد ا سور دو كتساوي. دونك هنا خصك تبين كتقارن هذه مع هذه، يعني بقالك انك تبين كا هو اف سكوند دو سي. منين يعني هنا غتكون عندك اف سكوند دو سي، يعني اشني طبقتي هنا؟ طبقتي رول اش من الدالة اف بريم اش من انترفال. شوف هنايا دي و دي زائد ا سور دو هذا مكان. دونك هذا في الحقيقة هذه تلاحظها، يعني هاد التمرين كيطلب بزاف الملاحظة. سينو هاد الامتحان، هاد التمرين الامتحان ديال سوبيريور راه عاطينهم مساعدة. قال كيبين أن يوجد سي كينتمي لهاد الانترفال كيف تيل كو اف سكوند دو سي ايت ايكال الفا. الفا هو كا، سي لا ميم شوز. دونك اما تلاحظها من هنايا الا كنتي كتلاحظ مزيان، او لا الا كان عندك تمرين بحال هذاك. ما يكون عندك تمرين بحال هذا وما جاكش انك الفكره انك خصك تستعمل شي حاجه اخرى من رول، بقيتي كتفكر في رول ما غتجاوبش على هاد التمرين هذا. الوغ دونك غنطبقو طاف على الانترفال دي بلس ا سور دو دي. بعد هاد دي كينتمي للانترفال ا بي، وحتى هاد دي زائد ا سور دو كينتمي لهاد الانترفال. غنبينوها. شوف دابا انت عندك ا صغر من دي، دونك سو كي امبليك ان ا بلس ا غنضرب في جوج. دونك ا صغر من دي وهنا دونك الا زدت هنا اثنان ا هادي صغر من ا زائد دي، اثنان ا صغر من ا زائد دي بيان سور، وهادي صغر من اثنان دي تقسم على جوج، يعني هادي غتعطيك ا اصغر او تساوي ا زائد دي سور دو صغر من دي. هاد ا زائد دي سور دو راه صغر، راه كينتمي لانترفال ا دي، وهاد دي كينتمي لانترفال ا بي، يعني بجوجهم كينتميو لانترفال ا بي. دونك غنطبقو الطاف على الدالة اف. قلنا اف اف بريم عفوا اف بريم est continu sur l'intervalle d plus a sur 2 d. f' est dérivable
sur l'intervalle ouvert D plus A sur 2D. Donc d'après TAF, il existe un C qui appartient à l'intervalle D plus A sur 2D. Donc ضمن AB. دونك بغيت نخليه مفتوح، نخليه باش نخرجو نيشان في هاد النتيجة هادي. tel que f' de D moins f' de D plus A sur 2, le tout sur D moins D plus A sur 2 est égal à f' de C. دابا الا حسبنا donc c'est-à-dire donc f' de D moins f' de D plus A sur 2 est égal à هادي. دابا الا حسبنا هاد D 2 D moins D plus A le tout sur 2. دابا الا حسبتي هادي شنو غتعطيك D plus A sur 2. donc غتعطينا f seconde de C fois D moins non راه انا قلبتهم، تكون moins 1 حتى هذه فيها لو سين moins tel que D moins A sur 2. دابا حنا بينا ان هادكا بينا هادي لقينا اف بريم دو دي موان اف بريم دو دي زائد ا على 2 كتساوي ك على 2 في دي موان ا، ولقينا حسب الطاف ان اف بريم دو دي موان اف بريم دو دي زائد ا على 2 كتساوي اف سكوند دو سي في دي موان ا سور 2، سيتادير ك est égal à f seconde de c. هاد ك كيساوي لنا f seconde de c. وغترجع دابا دو la dernière question on déduire. donc on a g de b est égal à 0, c'est-à-dire donc f de a donc غتكتب هادي كامل غتعاود x ب b يعني غتكتب هادي f de b كتساوي هادي et comme غتقول et comme k كيساوي f seconde de c غتكتبها وصافي. هادشي اللي كاين في هاد التمرين دونك راه باين c'est-à-dire donc f de a plus f de b sur 2 donc moins f de a plus b sur 2 donc et ainsi de suite. كتعوض وصافي. اذا كنتمنى هاد الفكره دائما ديروها في راسكم، وهي اي تبغي تخدم شي سؤال خاصها تجيك بحال لي زونكادغومون لي زينيغاليتي وانسي دو سويت، تجيك مجموعه ديال الافكار راسك الا جاتك فكره وحده غادي شي مرات ما غادي تنفعكش.